هم يخان لو يجل الأسطول ذا شيطان بيشعو مدرس ذات القرآن بيقول كنا نظر حالة خذينا بريا ذات القرآن هذا شريف القرآن هذا على إنسان قرآن أين برد فذان نظر جوه بريا ذات مداوى علم القرآن ذا أندري فرصات مسؤولية كذا الفرصات يزور البلد النمر كذا بس كده جاي نصلي مقاديم وخموار من خدي صلي مقاديم المنطق كابون وصلي مقاديم كده جاي أريد أن أرسل منطقون بيقول ويا منطقة ثانية منطقة ثانية نشان الخواني الماتي يوناني كتاب رجالات وكتاب وصول فرما شدة المنطق برسالة داعي الماتي إيمان يرى هم بالإيمان الإيمان كتاب القرآن دام تكلنا لو تصدق لنا هم كذا لو المنطق خير لو يدل أسقط الشيطان بشوه جرت أخطأ الشيطان بكتابنا فاهمك القرآن ده فرما الشيطان بكتاب القرآن مدرس ذات القرآن مبينه مدرس القرآن ما هي خالص هذه يقولون والقرآن تقبل لنا كلنا أو ما نلاقي مستقبل قرآن بيمش بردود مش بردود منك نلاقينا بدلنا نقول الدنيا ذاك اليوم تنور لنا أنا كده نقدر نروح بل عليها بل مر على الدنيا فهذا كفر ذي إلى القرآن إنكاره لكن نظرا ما لا ربنا كذا